هذا الكرت اللي مكتوب عليه Gaming Revolution اللي ما قدرت ألقاه بأي مكان على النت. هذا الكرت شفته بأحد المحلات القريبة علي وقررت أنه أشتريه حتى أجربه بنفسي وأشوف هل هو فعلا RX 5700 XT، هل راح أقدر ألقاه على علي إكسبرس، هل تبريده جيد، هل نصب عليه أو لا. خليك وياي حتى تعرف. السلام عليكم. أول شي راح نسويه نلقي نظرة خارجية على الكرت وشكله طبيعي، عندنا مروحتين وشكل الكرت جميل. البراند اللي مكتوب عليه هو Gaming Revolution. ما قدرت ألقى لهم أي موقع ولا حتى على علي إكسبرس أو علي بابا، بس قدرت ألقى كرت مطابق له من براند MLSS. وأحد علامات التعدين لما تفحص كرت شاشة هي الإصفرار اللي يصير على الهيت سينك أو الإصفرار اللي يصير على البي سي بي مالت كرت الشاشة. ولحسن الحظ ما كان أكو أي وحدة من هاي العلامات على هذا الكرت. الكرت شكله جديد وما عليه أي علامات استعمال، على الرغم من أنه الكرت قديم. هذا الكرت تم إطلاقه بسنة 2019، فكنت شاك أنه الكرت قد يكون مجدد. فخلاص كفاية نبحوش بالكرت، خلينا نسوي تجميع على هذا الكرت واللي راح أبيها على موقعنا للتجميعات اللي رابطه بوصف الفيديو. وراح نبدأ بالمعالج اللي هو كور i5 12400F مستعمل، واللي كان معالج السابق اللي يجي ب6 أنوية و12 مسار بسرعة أساسية 2.5 جيجا هرتز وبسرعة قصوى 4.4 جيجا هرتز. معالج ممتاز سواء للألعاب أو المونتاج أو غيره. مبرد المعالج زيجماتيك ايركيلر برو اللي يجي بمروحة واحدة وبي RGB ادريسبل، والتبريد مالته التقييم مالته TDP 160 واط. بس أعتقد مبالغين بهاي المعلومة، مستحيل هالمبرد يبرد 160 واط خاصة بالعراق. المذر بورد اللي عندنا اليوم ASRock H610M HDV M.2. بورد جدا عادية للأمانة، ما بيها فتشي مميز. عندنا كل شيء نحتاجه وفقط لا غير. عندنا مدخل M.2 واحد يدعم سرعة PCIe جيل ثالث، وأقوى معالج نقدر نركبه على هاي المذر بورد بدون مشاكل هو الكور i5 14400F في حالة حبينا نطور مستقبلا. السبب انه ما نقدر نخلي معالج اقوى من هيك كون هاي المذر بورد توصيل الكهرباء بيها للمعالج ضعيف نسبيا، ما تقدر توصل للمعالج اكثر من 65 واط بحكم ان الفي ار امز مالتها عادية. الرامات اللي عندنا اليوم كينغستون فيوري قطعتين، كل قطعة 16 جيجا بايت بتردد 3600 ميجا هرتز وسي ال 18. وللي متابعني من زمان هاي الرامات نفسها اللي خليناها بتجميعة المعذبة الله يرحمها. التخزين اللي عندنا اليوم من لكسر بمساحة 1 تيرا بايت بسرعة جيل ثالث. البور سبلاي زيجماتيك هايدرا ام قدرة 750 واط وبكفاءة برونز، ويجي فولي موديولر يعني نقدر نركب فقط الكيبلات اللي نحتاجها. الكيس اللي عندنا اليوم جامدياس اورا GC1 إليت اللي يجي بأربع مراوح ادريسبل RGB ويدعم بورد كحد أقصى ATX. كرت الشاشة اللطيف المشبوه به ال RX 5700 XT من براند Gaming Revolution اللي شوفتكم إياه. خلي نبلش تركيب. هسه بعد ان كملنا التركيب شكل التجميعة لطيف وصار الوقت انه نبلش اختبارات. اول اختبار حتى تتأكد انه الكرت حقيقي او لا هي المواصفات. فراح ننزل تطبيق GPU-Z، تطبيق مجاني بس تبحث عنه راح تقدر تلقاه وتنزله بسهولة، ونطلع مواصفات كرت الشاشة من اي موقع. انا اخترت موقع تيك باور اب، موقع ممتاز تقدر تختار الموقع اللي يعجبك. وراح نبدأ نقارن مواصفات الكرت اللي عندنا بالمواصفات اللي مكتوبة بالموقع ونشوف. اول شغلة عندنا اللي هي الجرافيكس بروسيسور اللي اسمه نيفي 10، وهنا اذا نشوف راح نلاحظ انه GPU نيفي 10 هاي اول وحدة متطابقة. نجي على ثاني وحدة اللي هي كورز او عدد الانوية، ومثل ما تشوفون 2560 نواة. فاذا نجي على GPU-Z راح نلاحظ انه شيدرز 2560 يونيفايد معناها 2560 نواة مطابق الموقع تك باور اب. راح نجي للصفة الثالثة واللي هي TMUS، راح نلاحظ انه 160 160 متطابقة. الروبس
64 متطابقة. الفي رام 8 جيجا بايت، هنا عندنا ميموري سايز 8 جيجا بايت، امورنا بالسليم. ميموري تايب GDDR6، راح نجي هنا GDDR6 ومن سامسونج، جميل. الباس ويذ 256 بت، وهنا عندنا باس ويذ 256 بت. اذا هذا الكرت 100% RX 5700 XT. احد الامور اللي لازم تعرفها همين، لو كان الكرت كذبي، لو ما كان الكرت حقيقي، راح يطلع لك هنا كلمة فيك، بمعنى انه الكرت مزيف ومو كرت حقيقي. بس هنا ما دا يطلع عندنا فيك، ودا يطلع عندنا اسم الكرت اللي هو RX 5700 XT. وهسه راح نبلش اختبار الحرارة على برنامج فيرمارك حتى نشوف اذا تبريد الكرت جيد او لا. فراح نخلي الكرت ينطبخ فد 4 دقائق ونشوف. مثل ما تشوفون تركت الكرت ينطبخ حول ال4 دقائق، والحرارة وقفت على 70، ما صعدت اكثر من 70 الى الان، فمن ناحية التبريد جيد. بس اكو شغلة هنا دا لاحظها واللي هي علامة غير مبشرة بالخير، كون الكرت دا يسحب 140 واط فقط. هذا الكرت المفروض يستهلك حول 230 واط، بس هذا الكرت دا يستهلك فقط 140 واط على فيرمارك، فهذا شيء مو طبيعي. فاللي راح اسويه انه راح ارجع MSI افتر برنر، وراح اعلي الباور ليميت وننطيه ابلاي، ما اختلف اي شيء، استهلاك الطاقة نفسه. فراح ندخل تطبيق AMD Adrenalin حتى نشوف. راح ندخل قائمة Performance Tuning، راح ندوس على Manual Tuning I accept، راح ندوس على Power Tuning نفعلها، والباور ليميت راح نزيده للأخير ونقول له Apply Changes. هاي دا يصير ليش؟ بهاي اللحظة حيضجت، قررت انه اوقف التصوير حتى احاول اكتشف شنو الغلط اللي دا يصير. ليش الكرت دا يستهلك فقط 140 واط كحد اقصى؟ المفروض هذا الكرت يوصل 230 واط، وكور كلوك حول 1900. فشنو اللي دا يصير وياي؟ مسحت تعريف كرت الشاشة عن طريق برنامج DDU، وثبتت تعريف كرت الشاشة من جديد، وللأسف ما فات، لا زالت المشكلة موجودة. جربت أزيد الباور ليميت من برنامج MSI Afterburner ونفس النتيجة، استهلاك الطاقة ما كان يتعدى 140 واط بأحسن الأحوال. جربت أمسح MSI Afterburner واستعملت تطبيق AMD Adrenalin الوحدة وعليت الباور كونسومشن، بس لما أدوس Apply Changes ترجع الإعدادات مثل ما كانت. هنا قررت أنه أستعين بجوجل جيميناي، وصارت محادثة بيننا تقريبا ساعتين من التجارب، وللأسف ما توصلت لأي نتيجة. هذا الكرت مصر أنه يستهلك 140 واط فقط مو أكثر. فهنا حسيت انه اوكي خلاص النصب علي، هذا الكرت راح يكون اداءه حالة ال 1660 سوبر، كونه محدود بالطاقة. فقررت انه اجرب بعض الالعاب، وهنا كانت الصدمة. اول لعبة جربتها واللي هي سايبر بانك، خليت نفس الاعدادات اللي هذا الشخص على اليوتيوب ومخليها، وحصلت نفس الفريمات، على الرغم انه تقدر تشوف بفيديو هذا الشخص انه كرته دا يوصل 190 واط على كور كلوك اعلى، بس اثنين دا نحصل نفس الفريمات. جربت هذا الشيء بلعبة ألان ويك 2 وأيضا صار نفس الشيء. فبطريقة ما هذا الكرت هو RX 5700 XT وينطي أداء مال RX 5700 XT، بس باستهلاك طاقة أقل وبسرعات أقل. شلون؟ بعد ان سألت جوجل جيميناي بطل اليوم، انطاني عدة احتمالات، بس الاحتمالين الارجح اما الكرت مسوين له اندر فولت بطريقة ممتازة بحيث ينطي نفس الاداء باستهلاك كهرباء أقل وسرعات أقل. للي ما يعرف، الأندر فولتينج هي طريقة تقلل استهلاك الكرت للكهرباء، بس إذا تسويها بطريقة صحيحة راح تحصل تقريبا نفس الأداء أو أقل بشي جدا بسيط، بفارق جدا قوي باستهلاك الكهرباء. وكرت ال RX 5700 XT أحد الكروت الأوفر فولتد، يعني يستهلك كهرباء زيادة عن اللزوم. فلهذا جيم ريفولوشن الشركة اللي سوت هذا الكرت قدرت تتوصل لنفس الأداء تقريبا باستهلاك كهرباء أقل. الاحتمال الثاني أنه القراءات اللي دي يطلعها MSI Afterburner خاطئة، ولكن على الأرجح أنه هذا الكرت مسوين له أندر فولت، فلهذا دي ينطي نفس الأداء بس باستهلاك طاقة أقل. هذا الاحتمال الأرجح. وإذا عندك أي نظرية أو فكرة أو معلومة شاركها ويانا بالتعليقات حتى الكل يستفاد. فهسه راح أترككم ويا شوية اختبارات أداء لهاي التجميعة.
just earned a skill point. شكرا على وقتك. إذا وصلت لهنا بالفيديو اشترك بالقناة حتى توصلك فيديوهات أكثر. ما باقي لنا شيء ونوصل 25 ألف مشترك، وبدعمكم نقدر نوصل إن شاء الله. نشوفكم بالفيديو الجاي.